يا ربي يا الحنين، يا ربي يا الحنين، يا ربي، بسم الله، يا ربي، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، يا ربي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. خوتي كلاني قلبي، هذا وين خلاص الغاشي، الحمد لله يا ربي، ما نعرف راحوا يتغداو. المهم حبينا ندير لكم live خفيف على السلعة اللي دخلت اليوم والاسعار، اسعار اسعار بربي ان شاء الله اسعار ما تلقاوهاش. هيا خوتي، هذا partager لهذا وهذا commenter لهذا، ورانا مع solde كبير ان شاء الله يا ربي، رانا مع solde كبير ان شاء الله. هيا مرحبا بالجميع، خليونا بقات لنا يومين ولا 3 ايام نكملوهم ونروحوا نربوزيو رواحنا. راجل باهي، لاباس خويا، الصحة لاباس، ربي يبارك فيك. السلام خويا، لاباس، لاباس، ربي يبارك فيك ان شاء الله. هيا خالتي، هذا commenter لهذا، هذا ي partager لهذا، وهذا يجيب لنا هذا ان شاء الله يا ربي. اسمع راني جبت حبه échantillon برك، شو سهل سهل. ها صاي صاي. هيا خالتي، هيا هيا، طلعوا طلعوا يا ربي. سهلة سهلة، حط لي اشرف، اني نخدم، اني بال live غير نفكني. هيا خاوتي، غاشي الحمد لله يا ربي، راهم قافلات قافلات قافلات، الحمد لله يا ربي، غاشي كبير، السلعة راهي في متناول الجميع. مرحبا بخاوتنا، مرحبا باللي جاو جانا. خاوتي راهو عند بوشوشه، راهو دخلكم غير اللوز اليوم، غير ال pistache، ربي يبارك ان شاء الله. شوف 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 خاوتي، اللي يعجبها ت partager، ما يعجبهمش ما يبارطاجيوش، كثر خيركم ان شاء الله، ربي يبارك لنا ويبارك لكم. هيا راه شو مع عمك من هي، قاعد هنا، اجري اجري اجري، شو مع عمك من هي. خاوتي راهو solde في متناول للجميع، هذا لو هذا وين جبته من عند مولاه. هيا مرحبا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، الف الصلاة والسلام يا رب العالمين. خاوتي ربي يبارك لكم ان شاء الله. المهم نبداكم طول ليش ما يطلعش ال live، ومن بعد عاودوا طلعوه انتم اخي، هكذا خير، انا خاوه طلعوه وعد. هيا راني بارطاجيت بنت عمي ديما ديما ديما، ربي يبارك لك اختي العزيزة، ربي يحفظك ان شاء الله. شوفوا دخلت لكم ال vase هذا خاوتي، quantité راهي ما عنديش بزاف يا ربي، كاينه واحد 20 حبه ولا 30 حبه. المهم هكذا راهو ب 120,000، هذا ال vase راهو ب 120,000، يعني من العشية ما شكيتش يقعد ان شاء الله، ولا قعد كل واحد وزهرة. هيا خاوتي هكذا ب 120,000. السلام. روح يا ماما من هي ويهضر معاك، المهم انا خدام انا بالتليفون، سامحيني يا ميمه. هي خاوتي هكذا راهو ب 120,000، quantité تستاهل كل خير، ربي يبارك لك ان شاء الله، ربي يحفظك. هكذا راهو ب 120,000 صح، هذا يعني ما شاء الله ربي يبارك. شو même في الثقل ثقيل ما يطيح ما والو، ب 100,000 هكذا راهو ب 100. هذا راهو ب 100,000 خاوتي. هيه روح روح مع الناس من هنا اشرف، روح. هذا راهو ب 100,000 خويا. شحال استني تطلع لهنا الكتابة تاعك اللي كاتب الفرنسي. خويا شحال خلاط عندك؟ 15 واط، والله ما على بالي. المهم النخلة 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 100,000، النخلة ثاني ب 100، ب 100، النخلة ب 100. quantité راهي ما كانش 15 حبه 20 حبه خاوتي، راه ال quantité راهي ما عندناش بزاف. هذا حانوت حكمتوا على واحد رانا صولديناه لكم. ها هذا وين جابوا لنا. مرحبا بالجميع. هكذا ب 100 وهكذا ب 120,000. المايده تاع 100 ثاني راهي دخلت، هاي كاينه ب 100,000. quantité ثاني راهي ما كانش بزاف. مرحبا بالجميع. ال vase الصغير ما شاء الله، ربي يبارك في اختي العزيزة. صح نزيدو نجيبكم لهذا l'affaire اللي هنا، ربي يبارك. ها هي ال vase الصغير هذا خاوتي، هذا صغير. مهم نهضروا، كاين فيه الصغير وفيه الكبير تاعو، كاين هو وكاين الكبير تاعو. المهم هذا الصغير ها صولدينه لكم 50,000، يعني المونتاج تاعو والله ما يسلك، يعني كون يحسبوا له السلعة تاعو ما يلقولوش صوردو. هكذا راهو 50,000، والكبير تاعو هذا هكذا ب 80,000. صح هذه دخلنا لكم هذه المشاكل هذه، ها هي تاع زوج ب 150، 75,000. هذه 50. شوف يعني ربي يبارك لك، كلها راهي فيها متوفرة، quantité راهي كاينه وما كاينش بزاف. صح نجيكم l'affaire اللي فزدناها، يعني اللي ندبت لها اليوم، l'affaire اللي ندبت لها اليوم، يعني الحمد لله يا ربي. ها هي شوفوا شوفوا البلاطو خاوتي المفقود في السوق، هذا البلاطو المفقود في السوق. شوف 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 هذا البلاطو المفقود في السوق، 3 pièces خاوتي، فيه l'argenté وفيه ال doré. شوف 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 شوف. quantité راني يعني هبطتها، يعني الحمد لله يا ربي راهو قريب يخلص لنا. ديت منه الغاشي الصباح، الحمد لله يا ربي. دوكا كي فرغت لي الغاشي شوية برك حبينا نديروا ال live. الناس اللي مازالوا عندي clients يقول لك يا سيدي ما طقتلناش، راني طقت لكم. ها 1,050,000 trois pièces، الاخر ما يديش حبات. quantité الاخرى راهي quantité الاخرى، وعلى بالي بلي مولاه يلقاني طقته 1,050,000 ما يزيدش يعطيني. المهم انا نطلقو ليش ما يعطينيش، نجيب من عند واحد اخر. هكذا راهو 1,050,000 trois pièces، يعني ثلاث بلاطوات. كي نقولوا ثلاثة يعني ثلاثه، واحد كبير وواحد صغير وهذا. المهم هكذا راهو 3,050,000 quantité خاوتي راهي ما عندناش. مرحبا بالجميع. السلام خويا، لاباس بخير. الزاوره 900,000 راهي كاينه، الزاوره راهي كاينه. ما على باليش التليفون تاعي راح يطفى، سامحونا ما نعرف، ما على باليش لا طفى هذا التليفون تاعي. خاوتي شارجيو، المهم خير كبير كاين. ها هو مرحبا بالجميع. التليفون راه طفالي وسامحوني بزاف، والسلام عليكم.